ايوه، هو ده المطلوب في الوقت الحالي اللي احنا فيه ده. محتاج حلة محشي محترمة تدفي البيت كله، بس حلة المحشي دي ما جاتش بالساهل، وراها كمية معاناة هتشوفوها خلال الفيديو. المهم في الاخر طلعنا العظمة دي. طبعا بعتذر عن غيابي عنكم، بس ان شاء الله اللي جاي احلى. ادعوا لي ربنا يشفي ابني ويعافيه يا رب. ربنا يشفيه يا رب ويشفي كل من كان مريض، اللهم امين. تعالوا بقى نعمل روتين حلو كده. الروتين ده انت سبب فيه، لان انتوا اللي شجعتوني اني اقوم اصور، وكمان انتوا اللي طلبتوه مني. ان شاء الله روتين النهارده يعجبكم جدا جدا، وانا فخوره طبعا ان انا بعمل ده. حبيت بس اصور معاكم الروتين ده بعمله كل يوم، حبيت اشارككم كده يومي بعمل ايه فيه من اول ما بصحى الصبح. كانت حوالي الساعه دلوقتي كانت الساعه 6. حبيت ابدا معاكم كده يوم من اوله، ان شاء الله يوم يعجبكم ان شاء الله وينور رضاكم يا رب. يومي بسيط جدا جدا، ابسط محتوى على اليوتيوب وابسط خلق الله. حبيت اشارككم كده يوم ان شاء الله يعجبكم. بس قبل ما نبدا في الفيديو كده معايا، ما تنسوش تحطوا اللايك، ما تستخسروش في اللايك، وتعالوا نصلوا على سيدنا محمد. اللهم صل صلاه كامله وسلم سلاما تاما على نبي تنحل به العقد وتنفرج به الكرب وتقضي به الحوائج وتنال به الرغائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجه الكريم. اللهم امين امين امين. بحبكم في الله. يا رب يوم النهارده يعجبكم، وصلوا على سيدنا محمد وحطوا اللايك، ويلا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. هتعملي ايه النهارده يا ام ادم؟ هقول لكم النهارده هعمل ايه، نبذه مختصره كده لاحداث الفيديو كله. هحلب المواشي زي ما انتم شايفين، وهرضع العجل الصغير زي ما انتم شايفين ده، وهفطر الطيور، وهعمل روتين معاكم يومي جميل جدا عند المواشي. وكمان المعزه بتاعت ادم ابني هتولد في اخر الفيديو. هنشوف هنعمل معاها ايه، ونفطر بطاتنا ونفطر كتاكيتنا اللي ونطلعهم في الشمس كده، الجو برد وساقع، وهنرجع نعمل فطار ونعمل غدا، وهنرجع كمان للمواشي تاني. وان شاء الله ان شاء الله يوم النهارده يعجبكم. بس بالله عليكم ما تنسوش تحطوا اللايك، ولو لسه اول مره تشوفيني وشوفوا القناه بتاعتي ما تنسوش تشتركي كده عندي، وتخليكي في عيلتي الجميله جدا متواضعه، وتحطي الاشتراك بتاعك الجميل، وتحطي اللايك. وان شاء الله يا رب ان شاء الله القناه تكبر بيكم ومعاكم باذن الله. طبعا زي ما انتم شايفين حلبت لبن للاولاد عشان يفطروا بيه. مش بنحلب لبن كتير، بنعمل منه قشطه وجبنه وكده، لا، عشان خاطر ابنها لسه بيرضع، ابن العجل الصغير يعني لسه بيرضع. فلما نفطمه ان شاء الله. واحده حبيبه قلبي طلبت مني فيديو ازاي احلب وكده، فان شاء الله يا حبيبه قلبي هعمل لك الفيديو اللي انت طلبتيه مني، مش ناسياه. بس ان شاء الله لما العجل الصغير ده نفطمه عشان نعرف نحلب منه ونعمل قشطه وزبده وكل حاجه باذن الله. زي ما انتم شايفين كده طلعت اطمن على الفراخ والبطات بتوعي. طلعت اجري عليهم، كنت خايفة عليهم جدا عشان الجو برد خالص في اليوم ده. زي ما انتم شايفين كان الجو فظيع الصراحة، يعني شبورة ومطر، وكان الجو صعب. بس احنا بنغطيهم الحمد لله، لقيتهم كويسين الحمد لله. فسبتهم كده متغطيين لحد كده الشمس ما تطلع شويه او الجو يدفى، وهرجع ان شاء الله هوريكم العلف اللي باكله ليهم. ما شاء الله بيدين اوزان جميله جدا ورهيبه للفراخ او والبط كمان. وهوريكم كل حاجه ان شاء الله في الفيديو. خلاص كده اطمنت على بطاطي الحمد لله. الناس عايزه اقول لكم مش بنام الليل، بخاف عليهم جدا من الجو الرهيب الايام دي. الحمد لله زي ما انتم شايفين الشارع عامل ازاي. وعايزه اقول لكم ان غسله كنت ليا يومين، والمطر عماله تنزل على الغسيل ومش عايز ينشف خالص. فالحمد لله طبعا المطره دي خير، واللهم لا اعتراض. والحمد لله انا عايزه اقول لكم لميت الغسيل ده بعد بعد 4 ايام لحد ما نشف. فالحمد لله المطره دي خير، واللهم لك الحمد يا رب. اللهم غيثا نفعني يا رب العالمين. زي ما انتم شايفين الشارع شبورة جامدة، ومع ان بعد في الوقت ده كانت الساعة حوالي 9 داخلة على 10 كده. فرجعت كده لميت الاولاد حواليا وولعت لهم زي ما انتم شايفين كده، دفيت البيت، وعملت كده حاجات سخنة عشان خاطر الجو برد والفترة دي الصراحة فترة صعبة، الاولاد كلهم تعبانين وكل واخد برد. فالحمد لله عملت كده حاجات سخنة وولعت نار كده نتدفى. بصراحة كان جو جميل جدا جدا، وحاجة حلوة لما نولع كده ونتدفى ونتلم حوالين النار كلنا. يا رب كده متجمعين دايما يا رب. بحس امي وابويا اللي هم حماتي وحمايا، ربنا يا رب يدوم الصحه يا رب وطولة العمر، اللهم امين. خلاص كده شربت الحاجه السخنه بتاعتي، وهروح اعمل لهم الفطار. هعمل النهارده معاكم الفطار. هحمر شعريه زي ما انتم شايفين كده، شويه شعريه ومعلقتين 3 سمنه. هحمرهم تحميره حلوه زي ما انتم هتشوفوا معايا اللون بتاعهم هيوصل معايا ازاي. فطار خفيف خالص وجميل جدا جدا ومغذي كمان للاولاد، وحاجه على السريع، وكمان بيدفي جدا والله ولذيذ خالص.
خلاص كده هزيدها كده بالميه، خلي الميه اعلى منها حاجه بسيطه، واحط لها ربع معلقه ملح ابيض وهدوبها فيها. وبعد كده هغلي اللبن، وبعد ما تستوي هغرف الشعريه واحط عليها لبن وحلي لبن طبعا. وبالهنا والشفا يا رب على قلوبكم وعلى قلوبنا يا رب ان شاء الله. كده خلاص خلصت وهنفطر. وبعد كده طبعا هنخلص اللي ورانا في البيت، هنصبن ونكنس ونروق ونخلي البيت زي القشطه. وبعد كده هروح للمواشي تاني زي ما انتم شايفين. كانت الحمد لله الشمس طلعت والجو دفي خالص، فروحنا زي ما انتم شايفين كده خرجنا البهائم من الناحيه التانية في الشمس، عشان الاوضه اللي هم قاعدين فيها ما فيش فيها شمس خالص والجو ساقع وكده، فطلعناهم من بره زي ما انتم شايفين. وخدت الافطار للكتاكيت والبطات وهحط لهم كده يفطروا، وهنشوف يومنا ان شاء الله ماشي ازاي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم. بالله عليكم حبايب قلبي اللي وصلتوا معايا لحد هنا ما تنسونيش في اللايك والاشتراك لو كنت لسه ما اشتركتش عندي، خلي عيلتي تكبر بيكم ومعاكم ان شاء الله. هحط كده اكل الطيور، والاكل ده عباره عن علف تسمين مع ذره اصفر مطحون او مدشوش، بخلطه كده مع بعض وبحط منه للطيور. ما شاء الله بيديها وزن جميل جدا في بعد ما تكبر. اما لو هي صغيره بحط لها اكل معين كده لوحديه، عشان خاطر لسه بتكون لسه صغيره. تمام، فبحط لهم الاكل ده لما يكبروا شويه. وكمان بحطه للبط، بيخلي البط جميل جدا. وكمان الفتره دي الفتره الجايه ان شاء الله لما يكبر فبعمل له خلطه جميله جدا بتخلي اوزانه تعلى معايا وتكبر، بيكبر بسرعه. لو عايزين اي حاجه حبايب قلبي قولوا لي في التعليقات على الفيديو ده، وان شاء الله هرد عليكم وهعمل لكم اي حاجه تطلبوها مني. طلعتهم كده في الشمس شوية، الشمس بقت دافية سبحان مغير الأحوال. الشمس كانت صبح رايحة خالص وغيمة وشبورة وحاجات صعبة، بس الحمد لله الشمس طلعت وبقت جميلة جدا. خرجت كده البطال زي ما انتم شايفين في الشمس يتدفوا كده ويفطروا، وهنشوف ان شاء الله دلوقتي المعزة. الحمد لله اللهم لك الحمد يا رب على نعمك. حبيت كده اشارككم يوم من ايام الصعيد او ايام الريف، ان شاء الله يوم يعجبكم ان شاء الله ونور رضاكم يا رب. حبايب قلبي اللي وصلوا معايا لحد هنا ما ينسونوش في الاشتراك. انا عندي ناس كتير متابعاني وبتشوفني ولكن مش مشتركه. انا بفكركم بس مش بامركم حبايب قلبي، في كلمه تحت دوس عليها جنب زر القناه. دوس عليها اشتراك وتفعلوا جرس الكل عشان يوصل لكم مني كل جديد بنزله اول باول. شايفين كده المعزة بتاعت آدم ما شاء الله اللهم لك الحمد يا رب. ربنا كرمنا الحمد لله وجاب التلاتة، اللهم لك الحمد. بسم الله ما شاء الله جمال جدا جدا. بتولد المعزة يا ام آدم. بولد المعزة مش حرام يعني، بساعد جوزي وده طبعا مش حرام، بساعده في حياته وفي كل حاجة بيعملها بساعده فيها. الحمد لله على عيشتنا وراضيين حبيبنا ربنا يزيدنا يا رب ويكرمنا يا رب على قد نيتنا. اللي وصل بقى الحتة دي معايا ينزل يقول كده بسم الله ما شاء الله ويبارك لابني ادم لانه فرحان وسعيد بيهم جدا جدا. وخلاص كده بعد ما رجعت من عند المواشي وحلبته وبيتهم كمان عشان الجو برد فبيسقع جدا المعزة. حضرت الغدا وعملت حلة محشي زي ما انتم شايفين محترمة وجميلة جدا، دفتنا ودفت البيت كله. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.